السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخويا إبراهيم، نسأل الله يا رب تكون في خير وفي نعمة. تحياتنا ليك ولكل الإخوان في ليبيا. الله يبارك في عمرك. سألت سؤال هنا بتقول: هل من الضروري تغيير الملكة بعد 3 سنوات من الخدمة؟ أخويا إبراهيم، الله يبارك في عمرك. أول شيء الله يبارك فيك، الموضوع فيما يخص الملكة ملوش توقيت. ما تقوليش مثلا 3 سنوات، ما تقوليش سنتين، ما تقوليش سنة. طيب، نغير الملكة إمتى؟ أو نقدر نستبدل الملكات الكبيرة إمتى؟ طول ما الملكة، خلي بالك من الكلام ده، طول ما الملكة داخل الخلية شغالة بوتيرة في وضع البيض ممتازة، اترك الملكة. تمام. لأن في ملكات الله يبارك في عمرك بعد شهرين 2 من التلقيح النحل بيعمل لها استبدال أو إحلال. تمام. في ملكات الله يبارك فيك بعد 5 6 أشهر من التلقيح، يعني هي كانت عذراء وتلقحت، بعد 5 6 أشهر بتلاقي الملكة بقت ضعيفة، وعلى الرغم ان في نشاط او في كميه حبوب لقاح في المرعى ممتازه، ومع ذلك تلاقي الملكه ضعيفه، ملكه سيئه. فبالتالي في الحاله دي انا اتدخل كنحال واغير الملكه في وجود ملكه عذراء اخرى، وطبعا وجود ذكور في المرحله جاهزه للتلقيح. اصبح الله يبارك فيك من الكلام اللي انا بتكلمه عفوا يا اخويا، الكلام اللي انا بتكلمه تمام، ان الملكه ما تبصلهاش ان ديت مثلا انتظر عليها سنتين، انتظر 3 سنوات. لا لا، ملهاش علاقه بكده خالص. انت الله يبارك فيك عندك على سبيل المثال 20 خليه في المنحل عندك. ال 20 خليه دولت، طبعا انت بتبقى عارف خلاياك ما شاء الله، الخليه رقم 1 و2 3 4. مقصود الكلام، ال 20 خليه دولت فيهم 18 خليه تبارك الله في قمه الامتياز، ممتازه وبتشتغل وضعها في البيض ممتازه. تمام. ولا يوجد أي مشكلة. وفي خليتين تانيين الملكات فيهم بطيئة في البيض، ضعيفة في وضع البيض. أصبح أنا كنحال، كراجل نحال، أتدخل بالنسبة للخليتين دول إن هم وتيرة التقدم فيها ضعيفة، مش زي بقية خلايا المنحل. تمام. وبالتالي لو الملكات السبب في ضعفها هي السبب الأساسي، أغير الملكتين. تمام. فالله يبارك في عمرك، أتمنى يكون كلام وصل لك اللي انا اقصده، او النصيحه اللي انا اتكلم فيها ايه. وهي ما تبصش ان الملكه ديت هنتظر عليها 3 سنين او هنتظر عليها سنتين. مفيش الكلام ده خالص عندنا. الله يبارك في عمرك، على سبيل المثال في مصر، ربما يكون النحالين في مصر، طبعا مش كله بس الاغلب شغال بالوضع ده، ممكن يغير 4 ملكات في السنه. فاهم يعني ايه يغير 4 ملكات في السنه؟ طبعا ده لأسباب كتير. من أهم الأسباب طبعا إن ما شاء الله ممكن يكون نحالين شغالين في مصر على الطرود أو المرزوم، فبالتالي بيكون في استنزاف للملكات في وضع البيض. تمام. ولكن اللي أنا أقصده إيه؟ إن دايما النحال بيغير ملكات باستمرار، لأن دايما الملكة العذراء أو اللي تم تلقيحها حديثة بتكون سريعة في تقدم وضع البيض. تمام. طب معنى كده ان الملكة اللي مر عليها سنة ونص ملكة سيئة؟ لا، انا ما قلتش كده. انا ما قلتش ان الملكة اللي مر عليها سنة او سنة ونص تمام من العمر ملكة سيئة. تمام. قلت لو ملكة في الخلية ادائها ممتاز وبتكون في صورة تقدم باستمرار، اخليها واحافظ عليها. ملكة سيئة يبقى للأسف انا بضيع وقت معاها، وبالتالي يكون تغييرها افضل. تمام. مشكور اخويا ابراهيم، وتحياتنا للاخوان في ليبيا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخويا أبو شعيب، نسأل الله يا رب تكون في خير وفي نعمة. اللهم آمين يا رب العالمين. تحياتنا ليكم الإخوان في المغرب. الله يبارك في عمرك. بتسأل سؤال هنا بتقول إن في بعض التقسيمات أنت عملتها ونزلت للتقسيمات ديت ملكات عذارة متقفص عليها، وبعد 24 ساعة أفرجت على الملكات العذارة ديت. بتقول مع العلم إن تم تعليم الملكات العذراء بالقلم اللي هو خاص بتعليم الملكات. أفرجت عن الملكات بتقول، ولكن فقدت نسبة كبيرة من الملكات ديت، سواء داخل الخلية أو اللي خرج للتلقيح وما عادش مرة أخرى وما رجعش. تقول إيه المشكلة في الموضوع دوت؟ أخويا أبو شعيب، الله يبارك فيك. أول حاجة، يفضل بالنسبة لتعليم الملكات تكون بعد رجوع الملكة العذراء من التلقيح ووضعها البيض. يعني نقدر نقول بعد ما الملكة العذراء ترجع من التلقيح بأسبوع 10 أيام، يعني الحضنة اللي تكون داخل الخلية حضنة مغلقة منتظمة، حضنة شغالات.
اصبح ان انا كده كرجل نحال اتاكدت ان الملكه اتلقحت بصوره ممتازه، تمام، وابتدت تضع البيض. هنا اقدر ان انا اخد الملكه واعلم الملكه، تمام. طبعا تعليم الملكه بيكون يعني الهدف منه سهوله رؤيه الملكه على البرواز، معرفة الملكة الفتية من الملكات الكبيرة في السن، تمام. كل نحال طبعا بيعمل بعدة ألوان في المنحل عنده. يعني في اللي كان مثلا بيشتغل باللون مثلا الأبيض أو الأخضر سنة 2022، يجي مثلا في سنة 23 اللي احنا موجودين فيها حاليا يعلم الملكات بلون معين بيختلف ممكن من لون من فترة لفترة. تلقيحات الربيع تختلف عن تلقيحات الخريف، تمام. كل نحال ليه استراتيجية في العمل. فاول حاجه الله يبارك في عمرك، نصيحه مني ليك: ما تعلمش اي ملكات وهي لسه عذره الا لما الملكه تتلقح وتضع البيض. دي بالنسبه لنقطه رقم واحد. نقطه رقم اتنين: ربما يكون الافراج عن الملكات بعد 24 ساعه فقط ممكن يكون مده قصيره شويه، تمام. ممكن يكون الامر كان يحتاج ان الملكه العذراء تنتظر في الخليه التقسيمه 48 ساعه، يعني يومين، تمام. ده برضو احتمال، ده احتمال. فعلى العموم الله يبارك في عمرك، دايما احنا بنقول في موضوع ان احنا بننزل ملكات عذارى للتقسيمات، بنقول اول خطوة قبل ما ننزل الملكة العذراء في التقسيمة لازم التقسيمة تكون تشعر باليتم. تشعر باليتم يعني الخلية تكون يتيمة، تمام. على الأقل يكون التقسيمة ديت معمولة من بقالها مثلا حدود ال 24 ساعة 48 ساعة. دي بالنسبة للتقسيمة. أصبح إن إحنا لما هننزل لها ملكة عذراء متقفص عليها يبقى الشغالات عندها تقبل للملكة بصورة كبيرة. دي رقم واحد. رقم اتنين: بنقول إن العذراء يتم الإفراج عنها بعد حوالي يوم ونص أو يومين، يعني 36 ساعة 48 ساعة، اللي هو يعتبر يوم ونص أو يومين، لعل النحل يكون تقبل الملكة بصورة كافية. وبنقول قبل الإفراج على الملكة العذراء لازم أفحص الخلية التقسيمة، كل البراويز اللي في التقسيمة أفحصها، وأي بيت ملكي سواء مفتوح أو مغلق أهدمه. وقلنا إن الهدف من الموضوع ده إن النحل كله يكون مهتم فقط بالملكة العذراء وما يكونش مشغول في بناء بيوت ملكية. ثم بعد كده أفرج على الملكة بكل هدوء وأقفل الخلية بتاعتي وأنتظر الملكة تتلقح، تمام. فأتمنى تمشي على التعليمات ديت، ونسأل الله يا رب التوفيق. وبالنسبة لتعليم الملكات نصيحة: ما تعلمش الملكات إلا بعد التلقيح، ويفضل بعد ما تعلم الملكة ما تفرجش على الملكة مباشر. ليه؟ لأن في بعض الألوان أو بعض الأقلام اللي احنا بنعلم بيها الملكات الريحة بتاعتها بتكون ريحة نفاذة، بيسموها بعض الإخوان إقلام الدوكو، إقلام تعليم دوكو. بيكون الريحة بتاعتها نفاذة، وبالتالي ساعات النحل بيتكور على الملكة يقتلها. فيفضل بعد ما بتعلم الملكة بتقفص عليها، تمام، ربع ساعة أو نص ساعة. طب ليه؟ عشان القلم دوت يكون جف، حصل له جفاف على تعليمة الملكة، وأصبح لما ما يكونش ليه روائح، وأصبح لما أجي بعد كده أفك الملكة أو أحررها ما يكونش فيه أي روائح، وبالتالي النحل ما يقومش بقتلها. أتمنى يكون الصورة واصلة. مشكور يا أخويا أبو شعيب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخويا أبو شعيب الله يبارك في عمرك، بالنسبة للسؤال بتاعك الله يبارك فيك، إن في خلية عندك جيت تفحص الخلية ما لقيتش بيض جديد وما لقيتش حضنة مفتوحة، وانتظرت على الخلية دي 3-4 أيام الوضع زي ما هو، نزلت، بتقول أنت نزلت للخلية ديت إطار بيض جديد أو يرقات، بتقول إن الخلية بنت بيت ملكي. وبعد كده لما بتفحص أنت الخلية مرة أخرى لقيت إن في بعض البراويز أكتر من بيضة في العيون الثلاثية، تمام. ده تفسيره الله يبارك فيك، التفسير الوحيد للموضوع ده إن الخلية كذبت، الخلية ما فيهاش ملكة وكذبت، تمام. بتقول الحل معاها ايه؟ الحل معاها الله يبارك في عمرك طبعا براويز الحضنة اللي هي ذكور ناتجة عن التكذيب لازم تخرجها خارج الخلية، اولا عشان توفر مخزون في تغذية الحضنة ديت او اليرقات دي. دي اول حاجة اللي هي ناتجة عن الذكور، ذكور كاذبة، تمام. الامر الاخر الله يبارك فيك، يفضل في الوضع ده لو التكذيب لسه في بدايته، لو التكذيب لسه في بدايته تنزل للخلية ديت ملكة عذراء
علشان نقدر نتفادى الامر. تمام. انت طبعا نزلت اطار او برواز يرقات اللي هو النحل بنى بيت ملكي، ده كويس. كويس ليه؟ لان هيشغل النحل في عمليه تغذيه اليرقات ديت. تمام. وبالتالي انت لازم تتدخل بتنزيل ملكه عذراء او ملكه ملقحه، والنحل يتقبلها ان شاء الله. تمام. وبحيث بعد كده نقدر نقول يتراجع النحل عن موضوع التكذيب نهائي. تمام. لان احنا دايما بناخد خطوات في موضوع التكذيب، بالخصوص لما يكون التكذيب لسه في بدايته. تمام. ان انا بحط اطار او برواز كادر حاضنه مفتوح مع ملكه عذراء، ما بخليش النحل لسه يقوم ببناء بيت ملكي يجلس له 14 15 يوم، لان ده كله مش في صالح الخليه اللي كذبت. تمام. نقدر نقول بيسبب خطر اولا على البيوت الملكيه اللي النحل بيبنيها، ان هو بيرجع يهدمها او يخربها، الشغالات بتخربها. وبعد كده بيمثل خطر على وجود عذراء في الخليه. تمام. طبعا في حاله ان الخليه التكذيب بتاعها مستفحل، فانا بفضل في الحاله دي اتكلم عن وجهه نظري انا الشخصيه، بفضل في الحاله ديت ان الخليه يتم ضمها لخليه قويه، لان بتكون راحت في منعطف صعب ان هي تتقبل ملكه، او صعب ان هي تتقبل بيت ملكي. تمام. نسال الله يا رب التوفيق ليك يا اخويا ابو شعيب. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. اخويا محمد، نسال الله يا رب تكون في خير وفي نعمه. تسال بالنسبه لخل التفاح على التغذيه السكريه، تقول نحط قد ايه خل تفاح على لتر تغذيه؟ الله يبارك في عمرك. اول حاجه ما تصعبش الامور على نفسك، امور سهله ان شاء الله. تمام. تاني حاجه، خل التفاح لو كميه زادت على التغذيه او الكميه قلت، فهو ما يسببش ضرر للنحل. يعني لا قدر الله في مواد اخرى لو الكميه زادت تسبب موت للنحل، زي ايه؟ زي لما نيجي نكافح الفروه. مكافحه الفروه لازم تكون بدقه. ما ينفعش ان انا احط كده مكافحه عشوائيه من الفورميك اسيد او من السيمول او مثلا من المنتول. تمام. المواد ديت جرعه زياده يعني موت نحل، يعني موت ملكات. بالنسبه للخل التفاح لما نيجي نحطه على التغذيه او على المحلول السكري، فانا بقول لك زادت الكميه او قلت الكميه هو ما يضرش. طيب، شيء تقريبي. تمام. اي احد يفهمها عشان اللي يستمع ليا يكون فاهم الكلام. تقريبا احط قد ايه؟ المعلقه، معلقه الله يبارك في عمرك، حق الطعام اللي احنا بناكل منه. تمام. معلقه واحده من خل التفاح كافيه، بدون ما اصعب عليك الامور. تمام. هي معلقه كافيه. تمام. طب الله يبارك في عمرك، لو هنعمل مثلا 20 لتر من التغذيه السكريه، تمام، ممكن نحط ال 20 لتر ديت معدل قد ايه؟ معدل 250 ملي من خل التفاح. تمام. طب هل كل مره او كل تغذيه سكريه اقدمها للنحل لازم احط خل تفاح مع التغذيه؟ لا، مش شرط. تمام. لو متاح عندي توكلنا على الله حطيت مع التغذيه السكريه، مش متاح عندي خلاص. لان ممكن يكون بيمثل صعوبه للي عنده حيازه كبيره، اللي عنده 200 خليه واللي عنده 300 خليه. تمام. صعب ان هو يجيب كميات خل التفاح الكتيره ديت لانها هتكلفه فلوس. في بعض البلدان خل التفاح غالي فيها. تمام. فهو احنا بنقول ايه اللي متاح عنده. تمام. هو كويس وعلى المدى البعيد بيكون ليه نتائج ممتازه للنحل. تمام. ما هو الشرط اساس ان انا احط اليوم تغذيه سكريه فيها خل تفاح، تاني يوم الاقي النتائج ظهرت، لا، هو على المدى البعيد ممتاز. تمام. نسال الله يا رب تكون في خير وفي نعمه ومشكور يا اخويا محمد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. اخويا مكرم، نسال الله يا رب التوفيق ليك ويكون في خير يا رب. تحياتنا ليك طبعا والاخوان في فلسطين. الله يبارك في عمرك. سألت سؤال بتقول الاطارات او البراويز بعد الفرز هل نرجعها للمنحل مرة اخرى ليقوم النحل بتنظيف البراويز، ولا نتخلص من البراويز ديت ونقوم بحفظ الاطارات، يعني نخزنها بمعنى اصح من دون ما ننظف البراويز ديت من بقايا العسل. طبعا الله يبارك في عمرك اخويا مكرم. بالنسبة للبراويز او الكوادر او الاطارات، تمام، سواء انت فرستها ونظفتها من عسل التغذية او بتفرز العسل اللي هو الطبيعي، سواء موسم برسيم، موسم حمضيات، كينا، زعتر، اي موسم عسل، بعد ما بتفرز البراويز، تمام، انا برجع البراويز ديت او برجع الاطارات دي للخلايا بتاعتها تاني. تمام.
طب برجعها مده قد ايه؟ اتمنى تخلي بالك من الكلام. برجع البراويز ديت للخلايا بتاعتها، برجعها مده قد ايه؟ برجعها في حدود مثلا، انا النهارده على سبيل المثال، الله يبارك في عمرك في يوم ربنا ايه، النهارده الخميس. تمام. انا فرست النهارده العسل، اخدت من كل خليه مثلا بروازين او ثلاثه او اربعه، برجع كل خليه البراويز بتاعتها بعد ما افرز العسل، واخلي البراويز ديت في الخلايا لحد يوم السبت. يعني هيمر كام؟ هيكون مر 48 ساعه، يومين. تمام. الهدف ايه؟ الهدف اولا النحل يقوم بتنظيف البراويز دي. تمام. وبعد كده باجي يوم السبت، بفتح الخلايا وابتدي اضغط النحل بتاعي، لان بعد الفرز النحل بيتراجع شويه. ابتدي اضغط النحل بتاعي، والبراويز الزايده عن الحاجه باخرجها. لما باجي اخرج البراويز الزايده عن الحاجه، بتكون البراويز اللي انا اخرجتها خارج الخليه براويز نظيفه، النحل نظفها، اقدر بعد كده ان انا اخزنها، مفيش اي مشكله. تمام. في فكره للاسف خطا بيقوم بيها بعض النحالين، ان هو لما بيقوم بفرز البراويز ما بيحطهاش داخل الخلايا، بيحطها قدام النحل في المنحل خارج الخلايا. وهنا للأسف بتجعل النحل شرس، وبتعود النحل على انه يكون عنده سلوك السرقة. تمام. لان بيكون كمية نحل كبيرة جدا في الخارج على البراويز ديت، بتنظفها. تمام. وبالتالي بتبقى فيها عرضة او مشكلة للخلايا الضعيفة، ان النحل بعد ما ينظف البراويز اللي في الخارج دي، تكون الخلايا الضعيفة هي اللي عليها الدور ان النحل يخش يسرق منها. والسبب في العمل دوت، او السبب في الشيء السيء ده، بيكون النحال. اتمنى يكون الصورة واصلة لك. طبعا الله يبارك في عمرك، لما بتيجي ترجع البراويز بيكون في بقايا بسيطة من العسل. تمام. سرعان ما النحل بينظفها، يعني سرعان مثلا في حدود 24 ساعة 48 ساعة بيكون النحل نظف البراويز دي كامل. تمام. ولكن بتكون افضل من ان انا اقوم بتخزين البراويز او بحفظ البراويز ديت، عشان اما اجي احتاجها ارجع لها وهي نقدر نقول فيها بقايا عسل. تمام. الله يبارك في عمرك، تحياتنا ليك وللأخوة في فلسطين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخويا مكرم، الله يبارك في عمرك، سألت سؤال هنا بتقول: هل أقدم تغذية في هذا الفترة الحرجة؟ مش عارف أنت كاتب الحرجة ليه، ولكن بتقول وهل يختلط بعسل موسم أم لا؟ وما هي الكمية والفترات بالنسبة للتغذية لو أنا هقدم تغذية؟ طيب أخويا مكرم، الله يبارك في عمرك، أنا ما عنديش علم طبعا الموسم اللي هيبدأ عندك في فلسطين ايه هو. هل هو مثلا الحمضيات الموالح، يعني البرتقال والسفندي والليمون، ولا موسم تاني؟ ولكن عامة اي موسم عسل، اي نحال بيكون بيجهز نفسه ان هو يخش موسم العسل، ده اللي احنا بنعمل عليه. بنعمل ايه؟ الله يبارك في عمرك، اتمنى تركز معي. موسم العسل في البداية، الله يبارك فيك، او اول ما بيبدأ موسم العسل بيكون بادئ ضعيف جدا. تمام. نقدر نقول لسه بداية تفتح الازهار. تمام. انا كرجل نحال، اول ما بقى اشوف النحل ابتدى يجيب رحيق للداخل، ببتدي هنا في اللحظة دي اتوقف عن التغذية. تمام. طيب خلينا نقول ان النهاردة، الله يبارك في عمرك، الخميس. والله ما عنديش علم كام في يوم ربنا، 9، اتوقع 9/3 اليوم. تمام. لما اجي اليوم 9/3 مثلا، وبقى على الموسم، موسم الفيض او موسم العسل 10 ايام، هل اقدر اوقف التغذية قبلها ب10 ايام او قبلها باسبوع؟ لا. لا، لسبب واحد، ان الخلايا ديت لو ما فيهاش مخزون من عسل التغذية، اصبح ان الخلايا دي هتكون عرضة لمشاكل والجوع، من اهم المشاكل دي. تمام. فبالتالي انا لازم اقدم تغذية، بس اقدم ايه؟ كمية بسيطة. تمام. يعني انا خلاص ناقص 10 ايام على موسم العسل عندي. تمام. ابتدي اقدم للخلايا ديت كمية بسيطة بمعدل مثلا 200 ملي. 200 ملي ديت، الله يبارك في عمرك، كاسة، كوباية زي اللي بنشرب فيها الشاي. تمام. طب الهدف ايه؟ الهدف ان النحل ياخد التغذية دي، لانه يغذي يرقات، في يرقات في الخلايا. تمام. في حضنة مفتوحة في الخلايا، لازم النحل يغذيها. تمام. وتاني حاجة، الله يبارك فيك، ان الكاسة الصغيرة ديت او ال 200 ملي من التغذية ديت، النحل مش هيخزنها عمره. ده هو بالكاد هتكفي اليرقات دي كتغذية. تمام. طب كل قد ايه ممكن مثلا اقدم كمية التغذية البسيطة ديت؟ تمام. كل مثلا يومين او 3.
تمام. يعني لما تيجي تبص لها في المجمل هتلاقي ان انت قدمت ثلاث تغذيات والموسم بدأ عندك. يعني لو قلنا مثلا ان الموسم هيبدأ عندك موسم العسل كمان 10 ايام، لما ادي تغذية اليوم وكمان 3 ايام تغذية وكمان 3 ايام تغذية، اصبح انا دخلت دلوقتي في 9 ايام. تمام، قدمت 3 تغذيات والموسم بتاع العسل اجى. تمام. ولكن انصحك نصيحة، وهي لما يكون موسم العسل باقي عليه اسبوع او 10 ايام، لازم افحص الخلايا عندي، والخلايا اللي فيها مخزون من عسل التغذية ازيد من بروازين ابتدي اشيل منهم برواز واديه لخلية اخرى فيها كثافة نحلية محتاجة سواء تغذية او مخزون علشان النحل يستهلكه، علشان اخش الموسم البراويز عندي نظيفة. تمام. ولكن توقف التغذية قبل بداية الموسم ب10 ايام او قبل بداية الموسم ب7 ايام، بالخصوص لو فيه كمية حضنة في الخلايا ديت كمية كبيرة، هيكون ده عمل خاطئ وهيأثر على النحل. اتمنى يكون الصورة واصلة لك. لو في حاجة تحتاج شرح انا تحت امرك. مشكور.